بسم الله الرحمن الرحيم، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. اليوم يوم 27 من معسكر سلام، متجهين على مدينة فاشر. يعني من نيالا أمس كان نمنا في معسكر سلام، هربنا نحن وحركاتنا وجيشنا كلنا، سيجنا من نيالا بس من الواقع كده، يعني واخد وين؟ لا، كلنا جيشنا وحركاتنا كلنا بينا القديم وجيرينا. هاي ما هو عربية. كويس كويس. المهم مورو طلع يا شباب، مورو طلع والله كده كده كاشي كده. المهم والله ما شاء الله، هسه الشباب طلعوا وفي شباب سقطوا، يعني في احياء سكت، يعني في من ضمن الشباب المعروفين يعني سقطوا وفي شباب طلعوا. هاي الله يكون في العون بس، ودرب السلام ان شاء الله. دعواتكم. هاي هاي شباب، ايوه ده الشباب. اها انتوا كلهم ان شاء الله درب السلام ان شاء الله. كيف حالنا؟